بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير على حضراتكم جميعا. لعل الصوت واضح إن شاء الله. ظبط بس السيتنجز كالعادة قبل ما نبتدي علشان آم، آم، داخله وخارجه كانها يعني حديقه حيوان فدي الصوت يا جماعة. ازيكم؟ عاملين ايه؟ لعلكم بخير. أخرت عليكم شوية عذرا، يعني دي حاجة غصب عني لأن لسه في العيادة في الحقيقة ما روحتش يعني، فأنا بعتذر عن التأخير. الصوت واضح لأن أنا هنا معتمد على واي فاي الكلينيك، وفي الحقيقة مش بتبقى أحسن حاجة يعني كل مرة. ف يعني الصوت واضح؟ لو كده يا ريت تعرفوني على الشات. واضح يا دينا؟ طيب، مساء الخير على الجميع. كل يوم اثنين وأنتم طيبون. اللقاء الأسبوعي بتاعنا بتاع كل يوم اثنين. بدأنا في الفترة السابقة الدرماتوباثولوجي، وحاولنا نبسط الأمور قدر المستطاع في الدرماتوباثولوجي، وبدأنا من البداية خالص للي متابع معانا آخر 3 أسابيع أعتقد. بدأنا بالنورمال هيستولوجي علشان نبقى عارفين النورمال ده إيه وشكله إيه، وبعدين بدأنا نشرح يعني إيه درماتوباثولوجي ويعني إيه انفلاماتوري باترنز، وبعدين بدأنا نشرح الانفلاماتوري باترنز بتعمق شوية. شرحنا الانترفيس درماتيتس او اللايكينويد انفلتريت كمان، وبعدين شرحنا اعتقد الثوراسي فورم ان لم تخني الذاكره. والنهارده احنا مكملين في باترنز اخرى، ومكملين في كويزز وفي حالات علشان نربط الكلينيكال بالباثولوجي، وهي ريفيجن، اهي كلها ريفيجن. انا هعمل حتى موبايل صامت علشان ما يبقاش فيه انتربشن. فحد له أسئلة فيما سبق أو حد كان متابع ال ال ما سبق وعنده سؤال؟ أبطل خاصية الكتابة؟ والله بنت حلال. طيب، أنا هبطلها لما أعمل شير. وبسم الله الرحمن الرحيم. الخاصية دي كانت بتتبطل من هنا باين. كتر خيرك والله. تمام. دايما بنقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. دلوقتي الصورة واضحة. أنا دلوقتي عملت فول سكرين. هنكمل بقى ما سبق، ورحلة جديدة مع باترن جديد. لكن يعني لو حد لسه بادئ معانا دلوقتي وما حضرش ما سبق، برضه نقول له نبذة عما سبق. الدرماتوباثولوجي لا غنى عنه، هو أهم تول عندك في العيادة، أهم تول في الحياة في الأمراض الجلدية عموما. إحنا عندنا تولز وأدوات. يمكن أنا قاعد على مكتبي مع حضراتكم أهو، ماشي، عندي وودز لايت، عندي درموسكوبي، عندي في الأوضة الثانية الميكروسكوب، بعمل كي او اتش. بنحتاج كل دي diagnostic office procedures، حاجات بنعملها في العيادة. الباثولوجي كمان بنعمله في العيادة على فكرة. ودورك كطبيب جلدية لو انت حاسس ان المريض ده محتاج باثولوجي، ان انت تاخد الديسيجن بده وتأدي ده، ان انت تعمل البايوبسي، سواء كانت شيف بايوبسي، سواء كانت اكسجينال بايوبسي، سواء الاسلوب الاشهر على الاطلاق اللي هو البانش بايوبسي. ولازم تبقى متمرس في عمل ده على فكرة. علشان كده انا هشرح لحضراتكم لاحقا ان شاء الله البايوبسي، بايوبسي تكنيكس، ازاي تعمل البايوبسي، واحاول اعمل لكم فيديوهات كمان اصورها هنا حتى من العياده، بحيث ان احنا
يبقى طرق اخذان العينه متاحه وابتدي اتمرس على ده. اما واني اخذت العينه ببعتها للدرماتوباثولوجيست، لازم يبقى عندي برضو البيزك كونسبتس في الدرماتوباثولوجي. لازم ابقى فاهم، ما ابقاش اقول اصلا انا مش فاهم درماتوباثولوجي ومش مشكله وخلاص. لازم اكون فاهم هذا الامر جيدا. فيعني دي كل مره بنقول هذا الكلام. النهارده احنا هنتكلم على السبونجيوزس از رياكشن باترن، وفي شويه كيسز كده انترستنج اهو هنعرضها ونشوف الناس رايها ايه. انا عندي 2 سلايدز ثابتين في كل محاضره باثولوجي، هماهم اول 2 سلايدز، علشان من باب ايه؟ وذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين، مش تنفع حد تاني، مؤمن بس. فبالتالي احنا بنقول انا كباثولوجيست ببص على الميكروسكوب، او انا كدكتور جلديه ببص على الميكروسكوب، ببص على ايه؟ دايما بركز على الباترن اللي انا شايفه بتاع الشريحه السلايد. التيشو اللي قدامي ده هل له باترن معلوم ومدروس طبيا انا درسته ومرست عيني عليه خلال الكتب الاطالس او محاضرات زي اللي احنا بنعملها دي، او راوندات باثولوجي بحضرها، او بقرا كتاب باثولوجي او وات ايفر؟ هل انا فاهم يعني ايه تيشو رياكشن باترن؟ وهو ده لب الشرح في الانفلاماتوري ديرماتوباثولوجي. ده مهم جدا، وبيبقى عيني على توزيعة الانفلاميشن فين في التيشوز. هل هي مثلا سوبرفيشال في الدرمس، ولا ديب في الدرمس، ولا واخده الاثنين سوبرفيشال وديب، ولا هي حوالين الابنديسز اللي موجوده في الدرمس، سواء هير فوليكل ولا كراين ولا اي حاجه تانية، ولا موجوده تحت في السبكيوتينس تيشو. فانا بجين الداتا دي، بجمع، بقول والله ده السلايد اللي قدامي ده في تيشو رياكشن باترن في سورايسيفورم مثلا رياكشن باترن، بجمع الداتا دي. وفي انفلاماتوري سوبرفيشال بيريفاسكولار انفلاماتوري انفلتريت، وفي سورايسيفورم باترن، وفي باراكيراتوزس، وفي ماونتس اوف باراكيراتوزس موجوده، وفي اللي هو السبونجيوفورم باستيول اوف كوجوج فانا قدام حاله سورايسيس فور اكزامبل. فانا بجمع التو داتا دول مع بعض. طيب وعلشان كده دول التيشو رياكشن باترن اللي قدامنا اهو. اتكلمنا قلنا ان في حاجه اسمها لايكينويد، وقلنا ان في الترمينولوجي في ناس بتقول على الانترفيس لايكينويد، ولكن تصحيحا للاداء قلنا لا، ده الانترفيس ده حاجه واللايكينويد حاجه. اتكلمنا في ده كله، واللي مش حاضر معانا يرجع، انا محمل ده على اليوتيوب وليا يعني اقول لكم بقى في الحقيقه انا اجي عند الباثولوجي واقف احتراما، احاول كل الويبينارات دي تحمل على اليوتيوب، ده بالذات لانه هو انت لازم تكون فاهم السيريز دي كامله. فارجع للحلقه عشان تعرف يعني ايه انترفيس درماتيتس ويعني ايه لايكينويد والفرق بينهم. بس جنرالي يعني ماشي شغال. سورايسيفورم اتكلمنا، والنهارده هنتكلم على الثالث ده اللي هو السبونجيوتيك تيشو رياكشن باترن او السبونجيوزس ان جنرال. بعدين هنكمل بقى الفيزيكوبولس والجرانيولوماتس والفاسكولوباثيك، دول الميجور. وكل مره بشرح الماينور بلاقي ناس تقع مني وتذكروا هذه الكلمه. قلنا ان في رياكشن باترن ماينور بتيجي في بعض الامراض، زي مثلا الاكانثوليتيك ديسكراتوزس، دي حاجه مميزه جدا للهالي اند هالي وللدارير. فلما بنيجي نشرح ده لمبتدئين بحس ان الكلام تقل ولخبط، يقول لك ايه بقى الكلام ده. فيعني ممكن نعمل سكيب للشريحه دي، زي كل مره برضو بعمل سكيب. لكن الباترن اوف انفلاميشن ده سهل خالص. احنا بنتكلم على سوبرفيشال، على ديب، على سوبرفيشال اند ديب، بنتكلم على فوليكولايتس او فوليكولر، بنتكلم على بانيكولايتس. توزيعه الانفلاماتوري انفلتريت موجوده فين؟ مهم ان انت تعرف ده، وهنتكلم على ده النهارده بشكل قوي جدا، وهنكوريليت مع بعض وهنشوف في خلال الحالات اللي هنعرضها. سبونجيوتيك باترن يعني ايه؟ سبونجيوزس يعني بالعربي انتر سيلولر اديما، او علشان نبقى في دقه شويه بنقول انترا ابيديرمال انتر سيلولر اديما، زي الصوره ما هي باينه كده. يعني اديما ما بين الخلايا
لما جينا شرحنا الهيستولوجي قلنا ان انا عندي بيزل سيل لاير، ودي تبقى طبقه واحده، وعندي مجموعه من الطبقات فوقها اسمها كده على بعض بريكل سيل لاير، بتوصل اب تو 10 او 15 لاير من الخلايا، وده المين بالك بتاع الابيدرمس. وبعدين ستراتم جرانيولوزم، وبعدين ستراتم كورنيوم. الاستراتم سباينوزم لما يبقى فيها إديمة ما بين الخلايا، ميه بين الخلايا، بتبدا الخلايا تحس ان في بالوننج ما بينها وما بين الخليه الثانيه، فتبدا تشوف الديزموزومز دي اهي. فعلشان كده هم حتى سموها سباينال سيل لاير عشان هذا الامر يعني. فده معنى كلمه سبونجيوس. لما تيجي تقرا في كتب الباثولوجي او تقرا حتى جلديه عاديه خالص، جلديه بروبر، يقول لك ايه؟ السبونجيوزس ده المثال بتاعه اكزيما. يعني لما يبقى عندي حاله اكزيما قطعا هلاقي سبونجيوزس. وعلشان كده تقسيمه الاكزيما هي تقسيمه باثولوجيكال من الاساس، مش كلينيكال. يعني بتنعكس على حاجات كلينيكال اكيد، لكن هو باثولوجي. اجي اقول انا عندي اكيوت اكزيما، عندي سب اكيوت اكزيما، وعندي كرونيك اكزيما. الكلام ده كلام ايه يا جماعه؟ ده ساعات بنقوله كلينيكال. لو جت الاكزيما بشكل فيه هرش جامد جدا وويبنج، I'm a clinician, I'm telling you clinical terms. It's weeping lesion. weeping يعني lesion wet، مبلول كده طلع ميه، تلاقي الواد مدبح ايده كده وحته اكزيما وطريه. It's wet lesion. It's acute. فبالتالي الاكيوت ليجن it's merely spongiosис. يعني بالباثولوجي الحاجه الرئيسيه اللي بتشوفها في النسيج هنا هو السبونجيوزس. طيب بعد كده ببدا الاكزيما دي تتحرك من الاكيوت باترن وتبدا تبقى سب اكيوت، يبقى بلاقي فيها سبونجيوزس واكانثوزس. الجلد بيبدا يتفاعل ويبتدي يتخن، فهبتدي اشوف تحت الشريحه ان الابيديرمس بدا يتخن، مش مجرد في اديما وانفلاميشن، ده اديما وانفلاميشن وبدا يتخن، فده اسمه السب اكيوت. امال الكرونيك اكزيما او الكرونيك سبونجيوتيك ديرماتايتس او الكرونيك سبونجيوتيك باترن، انا بلاقي فيه الاكانثوزس هو اللي واضح جدا، سواء هو ريجولار ولا irregular، والسبونجيوزس بيبقى تريفيال بسيط. وكأن السبونجيوزس بيبقى بادئ بشكل قوي جدا في بدايه الاكزيما، وبعدين بيبدا يقل زي ما انا عامل لك السهم لتحت كده، والاكانثوزس او تخن الجلد هو اللي بيبدا يزيد مع الوقت في الكرونستي. علشان كده كلينيكالي الاكيوت اكزيما ولا بتبقى عاليه ولا بتبقى واطيه، تقريبا بتبقى فلات ليجن بس ويبي. ويبي يعني بينزف بيطلع اكسوديت، علشان السبونجيوزس حاله الانفلاميشن حاده وتؤدي الى حدوث اديمه في النسيج وتؤدي الى ويبنج. السب اكيوت ما بين تبدا تلاقي الليجن بدا يتخن شويه، بدا يبقى بليك حبه، مش باتش، بليك شويه، وبرضه في اديمه، وبرضه تحس ان هو ويت شويه، يبقى ده سب اكيوت. بعدين انتهاء بالكرونيك اللي هو ما فيش ويت خالص، ده فيري دراي سكين، ده لايكنيفايد سكين. لايكنيفايد ايه؟ سكين. المثال اللايكن سمبلكس كرونيكس. خلاص؟ يبقى انا عندي بالباثولوجي هلاقي سورايس فورم باترن تخن كده، والسبونجيوسس بسيط جدا او تريفيال او سبونجيوتيك فوساي بسيطه. الكلام ده مفهوم؟ الكلام ده هو تشريح او تفصيص يعني ايه سبونجيوتيك باترن، وبناء عليه لما اجي اسالك كده وانكشك بقول لك ايه هو الاكزيما انواعها ايه؟ المفروض انت كلينيشن تقول لي لا ده الاكزيما ده تشابتر يا بيه، ده مش مرض، ده انا عندي بقى توبيك اكزيما وعندي بتريازيس البا وعندي سيبوريك ديرماتيتس او سيبوريك اكزيما وعندي جرافيتيشنال اكزيما والديسكويد او النوميولار والهاند اكزيما، عندي انواع كتير، ده كلينيكال. طب هاجي اقول لك والاكيوت والكرونيك، هتقول لي ده كلينيكال برضه، اقول لك بس خلي بالك التقسيمه دي اصلا باثولوجيكال علشان انت بتفهم علاقه السبونجيوزس بالاكانثوزس. علشان كده نادرا لما نلاقي الاثنين ايه مع بعض،
وفي امراض كتيره بنبدا نشوف الاثنين مع بعض، زي ما شرحنا المره اللي فاتت وقلنا لما بنيجي نتكلم على السورايسز لو تفتكروا قلت لكم ايه؟ قلت لكم احنا بنلاقي السورايس فورم باترن اللي هو الريكولار اكانثوزس، لكن قلنا في الايرلي سورايسز بنبدا نشوف ايه؟ يبقى في سبونجوزس في الايرلي سورايسز، وممكن تبدا تشوف الاكانثوزس في بدايته، فممكن تشوفه في لقطه كده ايه التو باترن مع بعض. طيب بص كده بقى على الباثولوجي وملي عينك كده وفتح عينيك كده. انت هنا شايف ايه؟ بالراحه خالص، فوق ستراتم كورنيوم، بعدين ستراتم جرانيولوزم خفيفه جدا، بعدين لقيت ايه؟ لقيت فراغ، كليفت، سبليت، فيزيكل، اي حاجه. وان كان احنا في الباثولوجي ما نحبش كلمه فيزيكل دي، وان كان احيانا بتكتب وفي كتب كتير، لكن يقول لك سب كورنيال كليفتنج او سب كورنيال باستيول او سب كورنيال، يعني في فراغ. لو لقينا في نيوتريفيلز كتيره وفي ديد كيراتينوسايتس وبتاع والنيوتريفيلز كتيره يسموه باستيول. لو لقيناه مجرد فراغ كده يقول لك سب كورنيال ايه؟ فيزيكال او كليفت. لان في بعض الناس بتعتبر ان فيزيكال ده كلينيكال تيرم مش باثولوجيكال تيرم، بس يعني حتى كتب الباثولوجي بتكتب فيزيكال عادي جدا. طيب الفيزيكال دي اتكونت ليه؟ دايما تبص على البريفري هنا كده، يعني عينك في النص هنا في فيزيكال وجواها ليمفوسايتس اهي وشويه فايبرين كده، لكن هنا في ايه بقى؟ ده في ميه بين الخلايا اهو، شايف المنظر ده؟ ده كده سبونجيوزس، وهنا سبونجيوزس واضح جدا، السهم هنا واضح، بس السبونجيوزس ده لما يزيد قوي يبدا يعمل الكليفتنج ده، فدي صوره مصغره ودي طبعا صوره كبيره. وطبعا في هنا سوبرفيشال بيريفاسكولار انفلتريت. ده لما اشوفه بالباثولوجي اقول لك ايه؟ اكيوت سبونجيوزس او اكيوت ديرماتيتس او اكيوت ديرماتيتس رياكشن باترن، كل دي مصطلحات لحاجه اكيوت، وده اللي بنشوفه في الاكيوت. طب السب اكيوت قلنا الجلد هيبدا يتخن، فهتبدا تلاقي الجلد، بص بقى ده بدا يديك سورايسي فورم باترن شويه كده اهو، حلو، تبايه صغيره حته كده. لما تلاقي سورايسي فورم باترن والبابيلا عفوا الريتي ريدجز بعاد عن بعض شويه، انت في الحقيقه ماشي، ده ماشي مع السورايسز، ممكن يبقى ماشي مع حاجات تانية. لما تلاقي الريتي ريدجز لحمه في بعض، انت عاده مع درماتيتس، لحمه في بعض زي دي. شوف الريتي ريدجز نازله اهي ولحمه في دي، شايف المنظر هنا؟ بيحصل فيوزنج ما بين الريتي ريدجز اللي هي نازله من الابيديرمس. انت متخيل؟ الحته دي مش موجوده في الكتب قوي، بس دي من الاكسبيرينس يعني تبدا تلاقي الريتي ريدجز بتفيوز توجذر. عاده الباترنز دي بتبقى بتاعت الدرماتيتس اكتر، يبقى احنا قدام درماتيتس شويه، كرونيك اكزيما مثلا او كرونيك ديرماتوفيتوزس زي ما هنتكلم دلوقتي، حاجات كده يعني. امال ايه اللي فوق ده؟ واحد يقول لي دي باراكيراتوزس، ايه رايكم؟ هل دي باراكيراتوزس يا جماعه ولا ايه اللي فوق ده؟ ما هو في نقط زرقاء على حته حمراء، واحنا انت شرحت لنا الباراكيراتوز بيبقى شبه ده. ما تنخدعش، دي مش باراكيراتوزس، دي كراست. يعني الدكتوره هاجر اهي كاتبه، برافو دكتوره هاجر، قالت لك ايه؟ دي كراست. طب وانا عرفت ان كراست منين؟ الكراست دي بتبقى الى حد ما structureless eosinophilic ماس كده، ومليانه فيها شويه نيوتروفيلز على شويه ديد كيراتينوسايتس على يعني ده اتس نوت باراكيراتوز، هو بيميمك لكن مش باراكيراتوز. فاذا الكراستيشن ده دلاله على ايه؟ دلاله اكلينيكيه على الويبنج. اتس ويبنج ديرماتايتس، ستيل ويبي، يعني هو مش اكيوت، هو سب اكيوت بس ستيل بيؤوز، بس بيقوم عامل كراست اللي هو قشره. يبقى انا هنا شايف سبونجوزس اهو، واضح جدا، يعني اعتقد مش محتاج تبقى خبير يعني في الدرماتوباثولوجي، واضح، بس التيشو بدا يرياكت وبدا يبقى اكانثوتيك شويه، فده سب اكيوت ديرماتيتس باترن.
طيب والباترن ده بقى الباترن ده يا سيدي بتاع الكرونيك اكزيما. خلاص، بذمتك انت شايف سبونجوزس خفيف كده، شايف السيجمنت دي، تحس ويكأن في انتر سيلولار اديمه بس بسيطه جدا، ما وصلتش لمرحله ان هي تعمل ايه الجزء اللي انا بشاور عليه ده. مثلا في شويه سبونجوتك هنا باترن شويه، هنا برضو شويه على السهم، هنا اهو، وهنا واضح قوي في اللي هو ايه على الجزء اللي على اليمين ده، واضح جدا. يبقى في عندي سبونجوزس بس ايه تريفيال او مينيمال، لكن الاكانثوزس قوي جدا، يعني التخن بتاع الجلد تخن قوي، واوعى حد يقول لك ده فيزيكال. يعني دي ديرمال بابيلي، دي يعني المنظر ده زي ده زي ده، بص على السهم ده كده زي ده زي ده، بس هو القطعه اللي جايه بالشكل ده مخليها ان الديرمال مابيلي تبان بالشكل ده. عشان الجماعه المبتدئين ساعات بيقول لك دي فيزيكال اهي، لا دي مش فيزيكال ولا كليفتنج ولا حاجه، دي ديرمال بابيلي بس مقطوعه، لان الجلد بتاعنا ايه مش 2 دي، الجلد بتاعنا 3 دي، يعني في طول وعرض وعمق، وعلى حسب القطعه والسكينه بتاعه الميكروتوم نازله ازاي، انت يعني ممكن ما تتظبطش 100%. طيب يبقى ده اللي هو اسمه كرونيك ديرماتيتس، او بين قوسين لايكنيفيكيشن. ولايكنيفيكيشن ده باثولوجيكال باترن ولا كلينيكال باترن؟ كلينيكال. فده الميرج اللي احنا بقى بنحاول نعمله. يبقى لما تلاقي لايكنيفايد اريا في السكين وعيان بيهرش جامد جدا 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 لحد ما الجلد تخن والسكين ماركينجز فيها واضحه، يبقى اتوقع بالباثولوجي الاقي ايه؟ الاقي اكانثوزس، ممكن يبقى الريجولار اكانثوزس، وممكن الاقي تريفيال سبونجوزس، وابدا الاقي انفلتريت، وابدا ابص بقى على الستراتم كورنيوم فيها باراكيراتوزس ولا فيها هايفيال ستراكشر ولا فيها ايه، علشان ابتدي اوصل للتشخيص. طيب معلومه مفيده وجديده. بص هنا على الديرمال بابيلي، شايف الكولاجين باندلز عامله ازاي؟ انا هقول الكلام ده هنا وهقوله في محله مره ثانيه. شايف الكولاجين باندلز عامله ازاي؟ تخنت وبقت فيرتيكال، واضحه، يعني واخده الفيرتيكال اورينتيشن شويه. عاده في الجلد الطبيعي، يعني ممكن نرجع وراها كده، شايف الكولاجين هنا عامل ازاي؟ تحس انه لايك وورلي لايك، او ممكن يبقى ترانسفيرسو عامل كده. يعني الكولاجين هنا مختلف شويه عن هنا تحس ان هو واخد الفيرتيكال اورينتيشن كله all through all dermal papillae، شايف؟ واقف بالطول، فده يمشي مع الكرونيك رابنج. يعني انا كمريض لما اهرش بشكل مزمن في الجلد بيبدا يتحور، وبيبدا ان الكولاجين في الديرمال بابيلي او في السوبرفيشال لاير بتاعت الديرمس بيبدا يبقى more thick and more vertical in orientation. دي تركه كده. طيب ده منظر السبونجوزس اهو، يعني برضو من المناظر المبهجه، حلو قوي انك تشوف تمام. لايكن سيمبلكس كرونيكس، يعني ايه لايكن سيمبلكس كرونيكس؟ حته كلينيكال، ما انا لازم اربط لك الكلينيكال بالباثولوجي. احنا بنقول ان اللايكن سيمبلكس كرونيكس يعني كتعريف ان هو refer to localized areas of thickened scaly skin complicated أو complicating prolonged and severe scratching أو itching in a patient with no underlying dermatological condition. ده تعريف اللايكنيفيكيشن أو اللايكن سيمبلكس كرونيكس أو الحزاز العصبي المزمن. احنا بنقول المريض ده والمريض مخه بيتعود على الهرش في مكان معين، المكان ده بيبقى صوله في جسمه كده، عادة بيبقى النيب هنا، ممكن الانترسكابولار اريا، ممكن الجينيتاليا بالذات في الميلز على فكرة. يعني الناس الكلينيشنز اللي عندهم عيادات كده وشغالين بريت عالي الكلينيشن الميلز السكروتم ده من الموست كومن places of lichen simplex chronicus in Egyptian males، خلوا بالكم. واحيانا يعني النيبلز والشيست او البريست في الفيميلز احيانا بيبقى
عندهم العاده دي، وبيبدا يحصل لايكنيفيكيشن وبيبدا يحصل ديستورتنج في السكين. طيب انتوا شايفين الصوره اللي انا جايبها لكم دي فين دي؟ دي في السكال، صح؟ وانا لو جالي مريض بالمنظر ده بالمنظر اللي في الصوره اللي انا في الموبايل ده، انا هعمل له ايه؟ هعمل له باثولوجي على طول ولا نيكست ستيب هفحصه بايه؟ درموسكوب. دينا بتقول لك درموسكوب. تمام يا دين، ادي الدرموسكوب يا دين. ايه رايكم في الدرموسكوبي ده؟ الدرموسكوبي ده يقول لك الحاله دي ايه؟ بذمتك هل الحاله دي مش نقدر نشخصها بالدرموسكوبي؟ دينا بتقول لك ايه؟ ترايكوتيلوماني. تمام، تمام جدا. طب ما نقدرش نقول تينيا كابيتس؟ دكتوره هاجر بتقول في تافتنج. لا، هو ما فيش تافتنج يا هاجر على فكره. التافتنج ده هو موجود في كله، يعني كل الشعر ما شاء الله الراجل شعره حلو وسميك، فكل هير فوليكل او كل عفوا فوليكولار اوستيا، انا اسف، بيطلع 2 أو 3. لكن التافتنج مش كده. التافتنج انه يطلع اكتر من 5 6 مع بعض، وبيبقى فيه عافانا الله واياكم، بيبقى فيه سكليروز، فايبروزس او سيكاتريشيال الوبيشيس، يعني بتلاقي فايبروزس موجود ما بين الهير فوليكلز. فعشان كده الفوليكولار اوستيا از نمبر بيبقى عددها اقل من الطبيعي، بس كل فوليكولار اوستيا مطلع لها بتاع 5 6. ده التافتنج، وده المميز ليه مرض ايه؟ فوليكولايتس دي كالفانس. فهنا اذا هنا احنا قدام حاله ان انا شايف الهير كله مقصوص كده وعامل زي الشرشوبه او عامل زي المقشه، او الناس بدات تكتب البراش هير لايك، او شوف بقى شيماء بتقول لك حضرتك عرضت حاله زيها. انا اشكرك يا شيماء على المتابعه، في الحقيقه فعلا انا عرضت الحاله دي قبل كده، وهشكرك جدا لو قلت التشخيص. يعني فعلا الحاله دي انا مش بعرضها لاول مره، انا بجيب من الحاجات اللي انا عرضتها ما يخدم موضوعي برضه وللتذكره. فالدكتوره امل بتقول لك ايه؟ كات ان ديفرنت لينسز. يا شيخ، يا شيخ حرام عليك، لا هي مش كات ان ديفرنت لينسز على فكره. كانت بنت نفس الحاله طفله. لا بصوا بقى، سيبوكم انا مش هبص للكومنتات. انت شايف لون السكالب عامل ازاي؟ انت شايف اللون هنا بدأ يبيض. البياض في الجلد العيان اللي زي حالتي ده اللي هو التاند، احنا ناس يعني سكين تايب 3، بيدل على الكرونيك رابنج على فكره. يعني الكرونيك رابنج as a phenomenon may make whitening in skin او make secondary leukoderma. خلاص، ده ان جنرال. فانا شايف بالدرموسكوب هنا كالوان، ادي لون الراجل العادي اهو تاند، وحته بيضه هنا وحته بيضه. بس البياض ده اتس نوت فايبروزس، اتس نوت سيكاتريشيال الوبيشيا، لان الفوليكولار اوستيا طالعه، فيبقى ده دلاله على الرابنج، ان الراجل ده بيهرش كده. حلو. طيب وجود البروم هير اللي هو الشعر اللي شبه المقشه ده مميز لايه؟ اهو الزوم يوزر اللي ما اعرفش اسمه قال لك سين ان ال اس سي لايكن سمبلكس كرونيكس. على فكره اللي يشوف الحاله دي من بعيد كده يقول لك ترايكوتيلومانيا. اتس نوت ترايكوتيلومانيا. ترايكوتيلومانيا مش هتلاقي البروم هير اول ثرو زي بعضه بالمنظر ده. بص يا اخي، بص هنا، شايف دول؟ بروم هير بروم هير بروم هير بروم هير. شايف كله تقريبا. احنا قدام حاله مونومورفيزم، يعني احنا قدام حاله مونومورفيزم كله شبه بعضه تقريبا مع اختلاف الاطوال شويه. فده يمشي مع اللايكن سمبلكس كرونيكاس لانه بيحك المنطقه كده بيهرش. لكن الترايكوتيلومانيا اللي بينزع ده مش هلاقي كل الهير فوليكل بنفس الشكل، او عفوا كل الهير شافت بنفس الشكل على البروم هير. بالعقل سيبك من الكتاب يقول ايه. هلاقي بلاك دوت شويه، هلاقي حته بدون شعرايه خالص،
يعني فيها بلاك دوت او حتى يلو دوت ممكن اشوفه. ممكن حتى ساعات بنشوف بروكن هير والبو هير وتيوليب هير والاشكال المتباينه للهير دامج. لكن هنا مفيش تباين، ده في مونومورفيزم وبروم هير بس، وده نتيجه حك الشعر علشان كده، او حك فروه الراس، عشان كده درجه الالوان مختلفه. اذا احنا قدام حاله لايكن سيمبلكس كرونيكس ان سكال، ودي حاله تيبيكال، يعني حاله احسن من الموجوده في الكتب كصوره. فبالتالي بص المقشه وبص هنا هتلاقي ده البروم هار، وده اسم توصيفي. لما تاخد باثولوجي الحاله زي دي هتلاقي المنظر ده افتراضا انا طبعا ببساطه شديده ده مش سكالب خالص. ما احنا حضرنا الهيستولوجي وقلنا فين الهير فوليكلز بقى، ما فيش ده. يعني انا لما اشوف العينه دي اقول لك ده مش سكالب قوي، يعني لان مش شايف في الفيلد قدامي ولا هير فوليكل واحده توحد ربنا. لكن انت شايف شويه سبونجوزس خفيفه اهو باين قوي، وفي شويه ليمفوسايتس هنا هم. المنظر ده بنسميه ايه؟ الليمفوسايتس اللي هو الازرق ده، الخلايا الزرقاء الصغننه دي، خلاص. وشايف انت الكيراتينوسايتس الادجيسنت للمنطقه فيها سبونجيوزس، ده بنديله الترم. اسمه ايه الترم ده؟ لما الاقي سبونجيوزس وليمفوسايتس اسمه اكزوسايتوزس. طب وده مهم؟ يا لهوي ده مهم جدا. هو انا علشان الاقي ليمفوسايتس واحيانا بيبقى شكلها مش تيبيكال قوي، مش عاطفي، موجوده في الجلد، في الابيديرمس، ليه ما يكونش ام اف يعني؟ ليه ما يكونش مايكوزس فانجويدس؟ ده بتسرح، ده شايف انت الليمفوسايتس سارحه في المنطقه، وعندك طالعه فوق هنا اهي، شايف؟ فبالتالي ليه ما تكونش ام اف؟ ليه ما يكونش ابيديرموتروبيزم؟ وجود الاكسوسايتوزس ده اجينست الابيديرموتروبيزم. خلاص، يبقى وجود الليمفوسايتس هنا از انفلاماتوري lymphocytes او inflammatory cells هتطلع السيتوكاينز، هيبقى عندي انفلاميشن، هيبقى عندي سبونجوزس. لكن لما تبقى تيومر او abnormal growth، هي مش شغلها انها تطلع سيتوكاينز قوي، هتبقى موجوده لمجرد اجتياح المنطقه او زياده عدديه فتتجمع مع بعض فتعمل البوتريير، وما تلاقيش معاها اكزوسايتوزس، عفوا، او ما تلاقيش معاها اسوشيتد سبونجوزس بالشكل ده. يبقى دي مش حاله انفلاماتوري ليمفوسايتس بريزنس، يبقى حاله ايه؟ اتيبيكال ليمفوسايت. علاوه على ان الليمفوسايتس هنا شكلها حميد وصغنن وعادي، في الثانيه بتبقى كبيره واتيبيكال ميتوتيك فيجرز وقصه. احنا بنربط بس الكلام ببعض. طيب، يبقى احنا اتكلمنا على السبونجوزس، عرفناه، قلنا الانترا ابيديرمال انتر سيلولار ايديما، وقلنا الستيجز بتاعه السبونجوزس ممكن الاقيه في اكيوت ديرماتيتس باترن او سب اكيوت ديرماتيتس باترن او كرونيك باترن، وعلى حسب كميته. السبونجوزس كتير قوي في الاكيوت، في السب اكيوت نص نص، والاكانثوزس بيبدا يظهر في الكرونيك. الاكانثوزس هو السمه الغالبه. احنا قلنا لما ابدا الاقي باترن احيانا بيبقى له توصيفات ثانويه. يعني انا في سبونجيوزس، بس السبونجيوزس ده نيوتروفيليك، يعني انا شايف سبونجيوزس وفي نيوتروفيلز موجوده في الابيدرمس، ولا شايف السبونجيوزس وفي ايزينوفيلز، ولا شايف السبونجيوزس وفي كولكشن اوف كرونيك انفلاماتوري سيلز فهقوم اسميه بتريازي فورم سبونجيوزس؟ وهل في سبونجيوزس اديما في الابيدرمس وكليفتنج وتحت في اسوشيتد مع سب ابيدرمال اديما برضه ولا لا؟ وهل في ملياريال؟ يعني كل دي سب تايبس. يعني السبونجيوزس ده حوالين الاكروسيرينجيوم بس، حوالين الدكت بتاعه السويت جلاند في الابيدرمس وبقيه الابيدرمس سليم، يبقى ده بنلاقيه في الملياريا؟ ولا هل ده فوليكولار في الهيل فوليكل ابيثيليوم بس؟ ولا هل ده هازارد سبونجيوزس؟ يعني تقسيمات السبونجيوزس. يعني يا حبذا لما اجي اوصف منظر زي ده، اقول لك والله انا شايف، وصف بس ما تشخص، انا شايف اكانثوزس، وشايف الى حد ما ريجولار اكانثوزس، وشايف
الكولاجين باندلز هنا ليها فيرتيكال اورينتيشن شويه في البابيلاري ديرمس. انا كل ده بوصف، وشايف ان السبونجيوزس اللي انا وصفته ده ليمفوسيتك، يعني في ليمفوسايتس شويه، مش نيوتروفيليك ومش ايزينوفيليك، واقدر اقول بتريازي فورم شويه. بتريازي فورم اللي هو ايه؟ الاقي كوليكشن كده من الليمفو، زي هنقول الكلام ده دلوقتي، من الليمفوسايتس مع بعض كده وحواليهم سبونجيوز. بس انا بوصف ده، يبقى انا فكري لما اوصف بالشكل ده هيروح في تشخيصات معينه وكلينيكال انتيتيز معينه تعمل ده، على عكس لما الاقي سبونجيوزس والاقي نيوتروفيلز اقول لك لا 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 لا. بقول لك ايه، ما تدور كده على الفنجس، يمكن الحاله دي تيني انكوجنيتو ولا حاجه، غير لما الاقي السبونجيوزس مع ايزونوفيل اقول لك لا تكونش انسكت بايت، لا تكونش ايرلي ستيج من البنفجس. انتوا فاهمين؟ فبالتالي توصيفك الدقيق بشده يؤدي لك الى تشخيص جيد وبشده. فمن ضمن تشخيصاتنا ان احنا هنقول ايه؟ ان السبونجيوتيك باترن ده هو ماشي مع انهي نوع، يعني هل ده نيوتروفيليك، هل ده ايزينوفيليك، هل ده بتريازي فورم ولا لا. هو الصوت واضح يا جماعه؟ بعتذر عن الخروج، الانترنت هنا في الكلينيك يعني مش افضل شيء زي ما قلت لحضراتكم يعني. الصوت واضح يا جماعه؟ حاول بقى نبتدي من حيث ايه انتهينا. واتمنى يعني ما يفصلش تاني. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. إذا من وصفك الدقيق هنبدأ نقول إيه؟ هنبدأ نقول إنه هل ده سبونجيوزس معاه؟ أنا بس مش عارف الخروج ده هيخلي التسجيل معمول ولا لأ بقى، معرفش. ف لعله خير. هنبدأ نقول السبونجيوزس ده هل هو نيوتروفيليك ولا ايزينوفيليك ولا بتريازي فورم يعني ليمفوسيتك أكتر ولا إيه؟ هنوصف. طيب نيوتروفيليك سبونجيوزس، لو انا لقيت حاله نيوتروفيليك سبونجيوزس اكيد ده بيمشي اكتر مع الباستولار سورايسيس. حالات الباستولار سورايسيس بتلاقي سبكورنيال باستيول وممكن يبقى فيها سبونجيوزس، ممكن، والرايتر سندروم والاجب والاي جي اي بنفجس. ولو تفتكروا الحاله اللي عرضتها الويبينار اللي فات وقلت لكم اللي هو السينودون ويلكنسون سندروم دي، او اللي هو السب كورنيال باستولار ديرماتوزس، وقلنا ان احنا اصلا الليترتشر بيقول لك احنا مش عارفين هو انتيتي لوحدها ولا اي جي اي بنفجس ولا باستولار سورايسيس لايك. ودايما افتكرها كده ان الثلاثه دول مع بعض بيدوني سب كورنيال باستيول، وممكن الاقي سبونجيوزس في البريفري شويه ممكن، وده بيفيفر اكتر ان ممكن يبقى ده حتى ايفن سورايسيس اكتر، او الاقي كانثوليتيك باترن في البريفري فيبقى بنفجس اكتر. كمان الدرماتوفيتوزس والكانديدوزس ودونت ماس، لدرجه انه ايه بقى، بص كده، يعني دي سب كورنيال باستيول، ودي الحاله اللي انا عرضتها المره اللي فاتت وقلنا ان ده سب كورنيال باستيول، ده باستولار سورايسيس. كل دي باستيول هنا اهي، وفي نيوتريفيلز، وفي البريفري كده ممكن شويه تلاقي شويه سبونجوزس كده. ساعات عشان كده الاسم اللي هو بتاع اللي احنا بنقول اللي هو السبونجيوتيك باستيول اوف كوبوش، وده اسم توصيفي، هو باستيول اوف كوبوش وسبونجيوتيك. سبونجيوتيك يعني في سنه سبونجوزس. ده منظر اهو في سب كورنيال باستيول، يعني دي الاستراتم كورنيا وده سب كورنيال باستيول ومليان نيوتروفيل، وفي هنا سبونجوزس اهو. يبقى الرياكشن باترن عندي في سبونجيوسس، مش بس كده، ده واضح ان في اكانثوزس واضح جدا، وسب كورنيال باستيول ونيوتروفيل. يبقى انا كده اشك في ايه؟ ده بالهاي باور،
انا شايف ايه هنا بقى للي شاطر باثولوجي يعني؟ الصبغه دي بي اي اس، ده بي اي اس ستيننج اللي هو البير ايوديك تشيف. والبي اي اس ده ده دلاله. بص ده كده لما يبقى بوزيتيف يقول لي ان في هنا ايه؟ فانجل اليمنت. تمام، فانجل اليمنت. يبقى احنا لما تلاقي بقى شطارتك هنا في الاتش اند اي تلاقي سبونجيوزس وفي نيوتروفيل، لازم بالذات لما تلاقي رياكشن باترن كمان في الابيدرمس وانه بدا يديك شويه كده على اكنسوزس، فيديك كلينيكالي قال يعني كانها اكزيما او تينيا انكوجنيتو. هو ده، هو ده. يبقى الباثولوجي بيصب في الكلينيكال. عشان كده بص الكلمه الحكمه دي: A diagnosis of spongiotic dermatitis should never be made until a stain for fungus زي ال BAS has been performed to exclude this possibility. This is especially important since the common treatment of spongiotic dermatitis بشكل عام هو التوبيكال كورتيكوستيرويد would exacerbate a fungal infection tinea incognita. طيب ده اللي كاتبه ماكي، تمام، ديرماتوباثولوجي حرفا، عشان كده انا نقله حرفا ونصا وكاتبه لك. احكي لك انا بقى حدوته حصلت معايا، ستوري يعني. كنت انا اشتغلت بره مصر شويه، وكان معايا راجل دكتور طبيب مصري شاطر جدا، وراجل يعني سينيور ريجسترار، وراجل كان حدوته في الحقيقه. كان راجل عالم بمعنى الكلمه، بس ما كانش جلديه طبعا، كان ايه؟ كان نسا، كان دكتور نسا، دكتور اشرف الله يمسيه بالخير. جه الدكتور اشرف في يوم من الايام خبط عليه الكلينيك بتاعت الديرما وداخل: يا دكتور نوح عامل ايه وبتاع؟ والله كويس، واحنا المصريين الوحيدين في هذا المكان يعني. فقال لي بقول لك ايه، انا عندي هنا، انا بهرش هنا في ركبتي كده بقالي 15 سنه. انت متخيل الوصف والكلينيك اللي انا هقوله لك؟ بقول له 15 سنه؟ طب ما توريني كده يا دكتور اشرف. فلقيت حته لايكنيفايد واكسكورييتد والشغل يعني اللي هو بتاع اللايكن سمبلكس كرونيكس. فانا بقى راجل ايه، حكيم زماني، قلت له لا يا عم، ده بص ده حزاز عصبي مزمن، ده انت عشان بس في الغربه هنا عمال تهرش جامد جدا، وانت اللي عامل في نفسك كده، وانت بس لو ما تهرش وانا بقى هديك شويه ستيرويد كده يهدوا الانفلاميشن شويه، وهديك يعني سيديتنج انتي هيستامين عشان تنام بالليل وانت هتبقى كويس، بس ما تهرش هنا تاني من فضلك. والله هذا حدث يعني. فالدكتور اشرف خد التوبيكال ستيرويد وقال لي ماشي، وراح دهن. فبعدين بعد اسبوع انا بقى بكلمه بطمن عليه: يا دكتور اشرف الدنيا عامله ايه؟ قال لي انا ما اعرفش، بس انا في حاجه ضربت في رجلي كده. قلت له ايه ضربت في رجلك دي؟ قال لي هو المكان اللي انا بحط فيه الكورتيزون هو خف. قلت له وبعدين؟ قال لي بس رجلي ضربت وعمل لي كده. قلت له ضربت ازاي؟ وريني. فالراجل وراني رجليه اكبر تينيا سيرسيناتا ممكن اشوفها في حياتي، اللي هي واخده من الكالف للثاي مثلا، حاجه كده رينج وورم قد كده. فانا في الحقيقه يعني وقفت امام هذا المنظر. والله هذا حدث معي نصا يعني، عشان كده بضحك شويه. وقفت وعارف اللي هو ايه، عملت كده اه فانا طبعا ما بينتلوش، بس انا جوه نفسي عارف حجم الخطأ اللي انا وقعت فيه، ان انا استسهلت التشخيص وقلت دي سهله، ما هو بقاله 15 سنه يهرش، ما هو هتطلع ايه غير لايكن سمبلكس كرونيكس؟ مستحيل تبقى حاجه تانية. ما كلفتش خاطري في الحقيقه اعمل له حتى كيو اتش. فعلشان كده تتعلم كلينيكالي شاكك اعمل كيو اتش والله. و15 سنه دي بعيده بس خلي بالك احنا عندنا كرونيك ترايكوفايتون سندروم، يعني عندنا بعض السترينز من الفنجاي اللي بتعمل حاجات عجيبه كلينيكالي، تديك حاجه شبه السورايسز، شبه الكرونيك اكزيما، ولا يمكن تقول دي فنجل، وتقعد بالسنين ونقعد نهريها كورتيزون ونهريها ميزوتريكسيت، وفي الاخر لو العيان ده خد حاجه انتي فنجل كويسه هيخف. جريت ايميتيتور. فطبعا انا اكتشفت حجم الخطا وقلت له
قلت له على فكره، قلت له بص انا كنت فاكرها حساس عصب. قال له امال هي ايه؟ قلت له لا هي طلعت فطري. كان يعني منظري مش افضل حاجه، واضطريت اديله سيستميك انتي فانجل، وبعدين اتحسن وبقى كويس. طب فهو هنا انت بالباثولوجي بقى لما تلاقي حاله سبونجيوزس وسب اكيوت ديرماتيتس باترن مع سبونجيوزس ونيوتروفيل، اوعى تنسى الكرونيك ديرماتوفيتوزس، اوعى تنساها دي. واي باثولوجيست على فكره ساعات بيقوم عامل البلوك، جاب البلوك تاني وعامل البي اس من دماغه، حتى ما بيرجعش للكلينيشن علشان يشوف القصه دي. فلكم في قصه الدكتور اشرف والدكتور نوح عبره. الايزينوفيليك سبونجيوزس، طب انا لو لقيت سبونجيوزس ومعاه ايزينوفيل افكر في ايه؟ هفكر في بيمفيجاس وبولس بيمفيجويت الاثنين، انت متخيل؟ بس اكيد البيمفيجاس ده انترا ابيدرمال باترن وبيكون في اكانثوليتيك باترن، وببدا الاقي فيزيكال او كليفتنج بشوف ده. لكن في الايرلي ستيج ممكن ما تشوفش كليفتنج ولا فيزيكال، بتلاقي ايزينوفيل وسبونجيوزس. البولس بينفجويد كمان مع انه صاب ابيدرمال ايفنت، الا ان احيانا الايزينوفيل بتكريب وبتوصل للابيدرمس وبيحصل انفلاميشن في الابيدرمس وبيحصل سبونجيوزس، وعلشان كده بيبقى كلينيكالي في ايه؟ في ارتكاريال لايك ليجن، خلاص ارتكاريا حته حمراء، واحيانا العين بيهرش فيها فبتبقى شبه كده الايه؟ الارتكاريا، فممكن يبقى ليها ابيدرمال برضه كومبوننت. الالرجيك كونتاكت ديرماتيتس، سواء كونتاكت ديرماتيتس او كونتاكت ارتكاريال ديرماتيتس او وات ايفر، ده كونتاكت ديرماتيتس ده كتاب كده. الانكونتيننشيا بيجمنتاي، وانا كنت عرضت حاله للي متابع يعني الناس الشاطره اللي متابعه الحالات كنت عرضت حاله انكونتيننشيا بيجمنتاي وقلت انه الباثولوجي طلعها ايزينوفيليك سبونجيوزس من الايرلي ليجن بتاعه الانكونتيننشيا بيجمنتاي. كانت الطفله، معرفش الناس فاكره ولا لا، كانت طفله عرضتها، طفله جايه لي كان عمرها شهر وجايه لي بالايه؟ بالكلينيكال كرايتيريا بتاعت الانكونتيننشيا. الويلز ديسيز، البرورايجو والويلز عفوا الويلز ديسيز او الويلز هو الويلز ديسيز مش سندروم، صح؟ انا كاتبها غلط. هو ويلز ديسيز لان هو ويلز سندروم دي حاجه تانية في الطب، صح كده؟ حد عارف الويلز سندروم ايه هو؟ الانفكشوس هيباتيتس دي اللي هو تريبونيمال وحاجه كده، حد يفكرني، بس ويلز سندروم هي كده، لكن الويلز ديسيز ده اللي هو الايزينوفيليك سيلولايتس. شوف المنظر الجميل ده، ايه ده؟ انا جايبه ليه اصلا؟ انا جايبه علشان اوريك الايزينوفيل. ده منظر الايزينوفيل، شايف؟ ايزينوفيليك سيل خليه حمراء، بيبقى باي لوب دي نيوكلياي مميزه جدا، شايف شكلها تحت؟ شكلها من اكتر الخلايا الاي كاتشر، عينك تلقطها تحت فده كده ماشي، في ايزينوفيليك انفلتريت واضح قوي. حد يقدر يقول لي هو شايف ايه في السلايد ده؟ ده اول حاله نقدر نختبر بعض فيها او ندردش مع بعض شويه. هو احنا هنا شايفين ايه؟ قول اللي انت شايفه في الابيديرمس وقول اللي انت شايفه في الديرمس وتعالى نوصل لحل. في ناس بتقول احنا شايفين باراكيراتوزس، ماشي، وبعدين في سبونجيوزس، تمام اهو. يا رب بس الكمبيوتر ما يعلق، انا ما اعرفش بقت قلقان اهو. وفي ايه كمان؟ الديرمس، وفي اكانثوزس، اكيد الجلد تخين في حته ورفيع في حته، يعني في كمان اكانثوزس اللي هو السب اكيوت ديرماتيتس تايب. ايزينوفيل؟ لا دي مش ايزينوفيل، دي ار بي سيز. لا دي مش ايزينوفيل بس ماشي، وعلشان ماشي طالما قلت ار بي سيز يبقى في ايه بقى في الديرمس؟ شايف انت بلاد فيزل كتيره، ادي 1 2 3 4 5 6
numerous blood vessels، وده مش طبيعه الامور، والناس بدات ترسم على الشاشه. اشكرك اللي بترسم، والله انت فعلا بتساعدني، الله يكرمك. ماشي، يبقى احنا هنا قدام بلاد فيزلز كتيره قوي، وكتيره بشكل رخم، يعني دايليتد، هي دايليتد بلاد فيزلز وكتيره. مش دي، ما هي مش دايليتد تورشوس على فكره، بس عشان الناس ما تفكرش في السورايسيس. مش ده السورايسيس ومش ده السورايسي فورم، احنا بعيدين عن السورايسيس. في انفلاميشن، في سوبرفيشال بيريفاسكولار انفلاماتوري انفلتريت، وفي سبونجوزس، وفي باراكراتوزس، والبلاد فيزلز كتيره. كتيره دي يعني تقول لك ايه؟ تقول لك انت في الرجل، مش ممكن في الرجل، في اللور ليم. طب لو جبت لك الكلينيكال كيدز والبلاد فيزلز كتيره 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 كتيره، حط تحت منها 100 خط. هو المنظر ده انا خاف من ايه؟ سيلولاتس ايه؟ المنظر ده كرونيك كابوشي، الناس اهي بدات تفوق. كابوشي ساركوما. انا لما الاقي المنظر المكلكع ده، النوديولار، الداسكي ريد، او البليك وداسكي ريد وفي الرجل، ده كابوشي تيل يو بروف اذروايز. ده مش كده وبس، ده بالباثولوجي ايه يا جدع؟ البلاد فيزلز كتيره جدا. فهل ده كابوشي او كابوسي؟ يعني نتكلم. ما هو انت عندك في كابوسي وفي سودو كابوسي، صح؟ اللي هو اسمه ايه؟ اكرو يعني اكرال. انجيو يعني بلاد فيزلز اهي. ديرماتيتس اللي هو اكانثوزس وسبونجيوزس. اكرو انجيو ديرماتيتس. سودو كابوشي اللي هو على فكره ممكن يبقى شبه ده. لو واحد عنده فينز، اللي هو عفوا فاريكوز فينز، وبقاله فتره طويله وعنده ستيزس وعنده حاجات وعنده يبقى بالسودو كابوشي. وممكن شبه الدرماتو فايبروساركوما بروتيوبرانس كلينيكالي، اللي بيقول كده فعلا شاطر. ده كلينيكالي ممكن، بس دي جايه في الرجل وبتقتشي وبقى لها فتره طويله، فممكن. وممكن كابوشي. يبقى هنا الباثولوجي از مانداتوري. ولما اجي بالباثولوجي اقول لك الباثولوجي اهو، ده في بلاد فيزلز كتيره موجوده في السوبرفيشال ديرمس، وفيها انفلاماتوري انفلتريت، وفي سبونجوزس واكنسوزس وشويه باراكيراتوزس، اللي هو يعني شغل الدرماتيتس بالباثولوجي. يبقى اقول لك ده سودو كابوشي او اكرو انجيو درماتيتس. امال البلاد فيزلز لو كتيره برضه بنفس المنظر ده، وممكن الاقي انفلتريت، ده بتاع ايه؟ ده بتاع الكابوشي، بس الانفلتريت مختلف، بيبقى سبندل شيبد وبيبقى ستوري فورم، خلاص يعني واخد شكل الدوامات، واحيانا بيبقى هيفي انفلتريت. وساعات بضطر اعمل ستيننج لايه؟ لسي دي 34 وسي دي 31 علشان از ماركر. يعني انا لو متلخبط رغم وجود الدرماتيتس اللي فوق دي از باترن، لا ممكن اطلب الماركرز حتى لو انا باثولوجيست محترف. فيبقى السي دي 34 هيفرق اتس كابوشي اور نوت. علشان كده سموه سودو كابوشي. ده باثولوجي حضرتك وكلينيكال برضه، يعني ممكن يلخبطك كلينيكالي كده، وممكن يلخبطك بالباثولوجي. الله، الجلديه تتميز بالاسماء التوصيفيه اللي ما تنساهاش، والتربيط الكلينيكال مع الباثولوجي. اكرو انجيو ديرماتايتس. بذمتك يا مؤمن، انت محتاج تذاكر؟ ده مش محتاج، شغل دماغك. يبقى لما اجي اقول لك كلينيكال يا عم هو فين، هتقولي ده اكرال، دي موجوده في اللور لمب اكتر علشان لينكد للستيزس شويه. وبعدين بالباثولوجي انجيو يعني في دايليتد بلاد فيزلز في السوبرفيشال ديرمس، وحواليها السوبرفيشال بيري فاسكولار انفلاماتوري مونو نيوكليار سيلولار انفلتريت، ومعاها حضرتك سبونجوزس، ومعاها الريجولار اكانسوزس، وممكن الاقي باراكراتوزس وممكن ما الاقيش. يبقى اكرو انجيو ديرماتيتس اوف مالي. ده الباثولوجي. مش محتاج تذاكر في الحقيقه غير انك تفهم بس. اوعى قصدي مش محتاج تحفظ او تلخص او تقعد توجع دماغك، يعني الموضوع بسيط.
طب هو شبه الكابوشي في ايه؟ كلينيكالي يا بيه وعفوا درموسكوبي ايه؟ وباثولوجي. كلينيكالي لانه ممكن يبقى اريثيماتس او بلاش اريثيماتس دي، داسكي ريد وموجود في الليج وكرونيك، وممكن يشك كلينيكالي كده. طب وباثولوجي ليه؟ لان في بلاد فيزلز كتيره وما احناش عارفين دي رياكتيف ولا حضرتك ديت نيوبلاستيك، وهل في ده كابوشي ولا ده مجرد انفلاميشن في الدرمس. البرومونتري ساين او علامه المجره، ودي يعني استاذنا الدكتور حسين حسب النبي دايما يعلمنا، يقول لك يعني شبه الايه؟ الكوكب وحواليه الاقمار. عايز يقول لك ان انت بتلاقي الاوريجينال بلاد فيزلز الموجود وحواليه هازارد نيولي فورمد بلاد فيزلز، يعني مش واخده الشكل الكامل المستدير او حتى السليت ده، لا بتلاقي شكلها كده وشكلها كده بس بلاد فيزل ولايند باي اندوثيليوم، وكتير كتير كتير حوالين واحد اوريجينال. ده اسمه البرومونتري ساين. طيب البتريازي فورم سبونجوزس، يعني ايه بتريازي فورم؟ يعني ابدا الاقي في فيزيكال وفيها جواها ليمفوسايت او شويه هيستيوسايت او لانجرهانز. طيب ده بلاقيه فين؟ ده بلاقيه في البتريازي سروزيه او في البتريازي فورم دراج ارابشن او في الاريثيما انيولار سنترفيوجم، وبرضه ممكن الاقيه في الدرماتوفيتوزس والكانديدوزس احيانا لو كرونيك قوي، احيانا يعني. بص المنظر ده سبونجوزس اهو هنا اهو وسبونجوزس هنا اهو، وتلاقي بقى بص شايف ده ايه الخلايا العجيبه اللي عامله ابسس او يعني ده لانجرهانز على فكره. ده التيبيكال سايت بتاع لانجرهان اصلا، اللي هي موجوده للي حضر النورمال هيستولوجي اللي قلناه، موجوده ما بين الاستراتم جرانيولوزم والاستراتم سباينوزم. في الحته دي تلاقي لانجرهان خليه كبيره كده، وتلاقي الهيلو حواليها زي دي تيبيكال لانجرهان دبل اتش اند اي، حواليها بريفرال هيلو من السيتوبلازم بتتجمع مع بعض وتعمل كلكيعه كده، فده نقدر نسميه بتريازي فورم. وده ممكن تلاقيه في الايه الكرونيك عفوا في الكونتاكت ديرماتايتس، وده طبعا لازم تفرقه عن البوتريير. البوتريير بيبقى نفس الشكل بس تحت مش فوق، وبيبقى ليمفوسايتس، الخلايا مش كده، مش بالشكل الكبير وحواليها البريفرال هيلو، بتبقى خلايا صغننه وليمفوسيتك بس بتبدا تكبر وتلاقي فيها ايه اللي هو خلايا يعني تدي على مالجنانيتي شويه، على مالجنانت بوتنشاليتي عفوا شويه. بص ده البتريازي فورم، يعني هنا في سبونجوزيس اهو، وبعدين لقيته عمل فيزيكال كبيره وفيها ليمفوسايتس كولكشن اوف ليمفوسايتس. فانا لما اشوف المنظر ده اقول لك ده بتريازي فورم سبونجوزيس. طب وليه سميناه بتريازي فورم؟ لانه موجود بكثره في البتريازي السروزيه او البتريازي السروزيه لايك رياكشنز. علشان كده البتريازي السروزيه يا جماعه بالباثولوجي مش كونكلوسيف، هو رياكتيف باترن برضه. يعني لما ابص للباثولوجي بتاع البتريازي السروزيه ما اقدرش احلف والله ان دي بتريازي السروزيه، بكورليت مع الكلينيك. طب بلاقي فيها ايه؟ بلاقي فيها كده، بلاقي فيها سب اكيوت ديرماتيتس يعني الريجولار اكانسوزس شويه، وبلاقي فيها سبونجيوزس وبتريازيس سبونجيوزس باترن، يعني بلاقي فيها كليفتنج وفيه ليمفوسايتس، وبلاقي ماونتس اوف باراكيراتوزس يعني حتت من الباراكيراتوزس زي دي وزي دي. والحته بتاعت الباراكيراتوزس بتبقى مميزه قوي، وهقول لك مميزه في ايه دلوقتي. وهنا بتلاقي سوبرفيشال بريفاسكولار ليمفوسيتك انفلتريت، هو الباترن اللي انا عمال اسمع فيه ده هو بتاع البتريازيس روزيه، لكن بيحصل في حاجات كتير. شفت ابريق الشاي ده، وشفت حته الماوند اوف باراكيراتوزس اللي هم بيسموه انجيوليتد تاير اوف باراكيراتوزس، شوف الترم، او بيسموه تلتنج ماوند اوف باراكيراتوزس، يعني حته باراكيراتوز بس جايب الورب كده، عامله زي ابريق الشاي بالظبط. شايف المنظر ده؟ شبه ابريق الشاي المايل وبوزه جاي على جنب كده، فهم يسموه تي بوت ليد ساين. الباثولوجي فيه كلام جميل. التي بوت ليد ساين حاجه مميزه شويه للبتريازيس روزيه، بيشوفوها كتير، لكن انا جبتها لك في السلايد اللي قبله اهو، تقدر تقول ان ده تي بوت ليد ساين. خلاص يعني ماوند اوف باراكيراتوزس وتلتد، وبعدين ما فيش هنا
ستراتم كورنيوم عادي اهو، وبعدين تلاقي حته برضو، وبعدين تلاقي حته اهي عامله زي سنان الجمل كده. فيعني وسبونجيوزس وبتريازي فورم كده، وسوبرفيشال بريفاسكولار انفلتريت. خلاص نفس المنظر ده سلايد تاني خالص، في سبونجيوزس وفي ليمفوسايتس موجوده جوه اهو، اللي هو بتريازي فورم او بتريازي فورم سبونجيوتيك باترن، والتلتد ماونتد او الانجيوليتد تاير اوف باراكيراتوزس. الكلينيكال ايه بقى؟ الكولوريت اوف سكيلز. السكيلز في البتريازيس روزيه مميزه ان هي بتبقى كولاريتد يعني واخده الحرف مظبوط، مش هوموجينس زي السورايسيس او الفلو. علشان كده الباراكيراتوزيس بيبقى بالمنظر ده. تقوم الحته دي كلينيكال تلاقي سكيل، لكن هنا ما تلاقيش سكيل. عشان كده معايا ايه المنظر ده؟ قولوا انتوا بقى، مش هقعد اقول. سبونجيوزس واضح جدا، وهنا اللي هو البتريازي فورم سبونجيوتيك باترن جوه الليمفوسايتس. يطلع بتريازيس روزيه، يطلع بتريازي فورم دراج ايرابشن، يطلع اللي هو كونتاكت ديرماتيتس. يعني الديفرنشال واسع. ايه الفرق بين البتريازيس والبتريازي فورم دراج ايرابشن؟ انا جايب الفروقات كلينيكال وباثولوجي. الكلام ده مهم، والجدول ده مش هتلاقوه في اي مكان، صعب تلاقيه. فهو تجميعه، ودايما الجداول اللي فيها تجميعه بيبقى فيها مجهود من الاوثر، سواء اللي هو عمله او اللي جري وراه وجمعه. فبص على دي، خلي بالك البتريازيس روزيه بتتميز اكلينيكيا بوجود هيرالد باتش، يا اما تلحق تشوفها يا اما تلحق تشوف اثارها لو العين جالك تو ليت. البتريازي فورم دراج ايرابشن لا، ما فيهاش هيرالد باتش، يعني الليجنز بيبقى فيها تقدر تقول مونومورفيزم شويه، لكن ما فيش ليجن كبير وبعدين ليجنز اصغر. السكيلز في البتريازيس روزيه البروبر بنلاقي كولاريت اوف سكيلز، في البتريازي فورم دراج ايرابشن لا، بنلاقي ديفيوز سكيلز اول ثرو. حلو. في البتريازيس روزيه، وده عكس اللي ممكن تتصوره، الليجنز بتبقى اكستنسيف وكتيره. البتريازي فورم دراج ايرابشن لا، ما بتبقاش كتيره قوي في المقارنه مع البتريازيس روزيه، بتبقى عددها اقل على فكره، لانها بتاخد شكل الكرونيسيتي شويه. يعني البتريازي فورم دراج ايرابشن يجي مع دواء انت بتاخده بقالك فتره، والى حد ما بيبقى فيها كرونيسيتي، مش زي الموربيلي فورم دراج ايرابشن يبقى وايد ديسمينيتد وواسع. فهتلاقي لا، بيبقى فيور ليجنز وفيها مونومورفيزم شبه بعضها. البتريازي فورم دراج ايرابشن لما تخف تسيب بي اي اتش. البتريازيس روزيه ممكن تسيب بي اي اتش، بس البي اي اتش ده بيبقى اوقع واقوى في الدراج ايرابشن. في الباثولوجي تبدا تلاقي الايزونوفيلز، الايزونوفيل دايما وجودها دلاله على الدراج. اذا ذكر الايزونوفيل ذكر الدراج على فكره. علشان كده لما نشوف ايزونوفيليك سبونجيوزس ممكن كمان تقول دراج ايرابشن، ممكن. خلاص، يعني ممكن تقول حاجه زي الايه، البابون سندروم، تلاقي ايزونوفيلز شويه وايزونوفيليك سبونجيوزس، ممكن. الابوبتيتيك كيراتينوسايتس تلاقيها اكتر في الدراج انديوزد او البتريازي فورم دراج ايرابشن. دي الفروقات ما بين الاثنين سواء كلينيكال او باثولوجي. خلي بالك الايزونوفيليا مش معناها انك ما تلاقيهاش في البتريازيس، تلاقيها في البتريازيس روزيه في الفيري اولد ليجن، لما الليجن يبقى طول. وكذلك الابوبتوتيك كيراتينوسايتس في الاولدر ليجن، يعني تلاقي في الهيرالد باتش اكتر. فوليكولار سبونجيوزس، شفت يا مؤمن ان السبونجيوزس ده مش حاجه واحده، وله باترنز كتيره، وكل باترن بتوسع مداركك في ادراك الكلينيكال. طب لو انا لقيت هير فوليكل والابيثيليوم بتاع الهير فوليكل ده هو السبونجيوتيك، ايه الامراض اللي تعمل دي؟ اكيد امراض كلها فوليكولايتس. يعني هنقول انفانديبلو فوليكولايتس، ايزينوفيليك فوليكولايتس اللي بتيجي في الايدز والاتش اي في، الفوليكولار ميوسينوزس سواء البيناين فورم او لا قدر الله المالجنت فورم، البيري اورال ديرماتيتس، والفوليكولار اتوبيك ديرماتيتس.
كل ده باثولوجي يجي لك فوليكولار سبونجوز. طب انا هديك كيس ستادي، دي حاله يلا كلينيكال عشان الناس تصحى. عندي مريض 38 سنه، المريض ده جالي العياده قال لي بص انا بهرش بقالي 3 سنين والهرش ده معايا بيجي وبيزيد في اوقات معينه، شوف لك حل. ادي المريض، وبرضه الحاله دي انا عرضتها قبل كده للي متابع الحالات. جالي المريض بالشكل ده، الليجنز في الترانك مينلي، واديك شايف في الانتروبوستيرور اهو وهنا في الجزء ده. اما تيجي تلاقي ليجنز كتيره كده ابعد عن الزحمه، شوف ليجن زي ده او ده او ده. شفت معظمهم او مش معظمهم، هم كلهم لقيتهم في الحقيقه فوليكولار بابيولز. ومش هتقدر تحكم على الفوليكولار بابيولز غير لما تبعد عن الزحمه دي وتروح لحته زي دي وتجيب عدسه مكبره، تلاقي كل بابيوله طالع منها شعرايه. يبقى كلينيكالي I'm dealing with itchy follicular papules affecting a male in his trunk. طب ايه الكلينيكال ديفرنشال دايجنوزس؟ انا اقول ايه على حاله زي دي؟ في ناس قالت لك فوليكولار ميوسينوزس، في ناس قالت لك داريير، كلام محترم، كلام محترم جدا. ناس داريير وده ممكن، فوليكولار ميوسينوزس وده ممكن، وايه تاني؟ وداريير، وايه تاني؟ خلاص قلنا بقى. ها حاجه جديده، البي ار بي، كلام ممتاز. ممكن يبتدي كده وبعدين الفوليكولار بابلز تكون اليس توجذر وتعمل اريثيميتس اورنج كولرد بليكس، كلام جميل. الدي اتش مش تيبيكال سايت، ماشي. وايه كمان؟ النيورودرماتيتس، صح. وايه كمان؟ الايزينوفيليك فوليكولايتس، ماشي. وايه كمان؟ كل ده كلينيكال، انت متخيل؟ وعلى فكره ما اقدرش اقول لحد غلط في ده. فوليكولار اتوبيك درماتيتس ممكن، صح. ام اف ممكن، احنا قلنا فوليكولار ميوسينوزس. تاد ممكن نقول عليها تاد، ترانزيانت اكانثوليتيك تيرماتوزس ممكن اقول عليها برورايجو، ممكن. انت شايف كميه الممكنات اللي عمالين نمكنها. طب وانت هتعمل ايه الحاله زي دي؟ حاله زي دي بدون باثولوجي بصراحه احنا بنهرج. بدون باثولوجي انت بتهرج. يعني الحاله دي لو اتعالجت او حد حط فيها علاج بدون ما يشخصها، حرام عليه. حرام عليه بجد. فانا عمال امكن، شايف، عمال امكن بتاع 6 7 ممكنات، وانا كطبيب ما اقدرش بصراحه وش في وش مانيش عارف. فلو دارير هبدا الاقي باثولوجي واضح جدا واكانسوليتيك ديسكراتوزس. طب ولو اتوبي هلاقي سب اكيوت ديرماتيتس. طب ولو مش عارف ايه هلاقي. طب بص بقى الباثولوجي بتاعه. هو المفروض الباتش، يعني السلايد ده مش احسن سلايد في الدنيا، بس عشان اسهل لك قول ان دي هير فوليكل اللي نازله دي كده، ده هير فوليكل. خلاص يبقى الجزء ده هير فوليكل، بس هو مفقوص ومعوج، يعني مش تيبيكال، بس ده هير فوليكل. حلو. والجزء اللي فوق ده ايه؟ كيراتين بلاج انسايد. وانا شايف هنا ايه؟ فين اهو، ايه ده؟ بلاش، ابعد عن الزحمه شويه. ايه ده؟ ده سبونجيوزس، بس بدأ يبقى فوليكولار اهو، يبقى فوليكولار سبونجيوزس. وتبدأ تشوف الانفلتريت، هتلاقي سوبرفيشال ليمفوسيتيك انفلتريت. طب بص ادي صورة تانية، ده كده سبونجيوزس جامد جدا، وادي فوليكولار بلاجنج شوية او كيراتين انسايد، وده قلنا اسمه اكزوسايتوزس، وجود الليمفوسايتس ان اسوشيشن مع السبونجيوز. الكلام ده يؤدي الى حدوث ايه؟ كلينيكالي. خلاص انا جبت لك الباثولوجي، يبقى الراجل ده كلينيكالي ممكن نقول عليه ايه؟ برورايجو. هبدا الاقي حاجات تانية، وهلاقي انتر فوليكولار ابيثيليوم افكتد، يعني الابيثيليوم ما بين الهير فوليكلز هيبقى بايظ برضه. لكن هنا ده فوليكولار ابيثيليوم بس هو اللي بايظ،
يبقى انا بتعامل مع فوليكولار انتيتي، مرض يصيب الهير فوليكلز فقط. يبقى انا اشك في الناس الشاطره دي ان، معرفش مين دي ان ده، قال لك انفانديبلو فوليكولايتس. اتس ا كيس اوف انفانديبلو فوليكولايتس. او ممكن تفكر في الفوليكولار ميوسينوزس برضه، بس دوك هيبقى بقى في حاجه شبه البوتريير، او هيبقى في فوليكولو تروبيزم واضح. لكن حته الاسبونجيوزس العنيفه دي تخليك تشك ان لا ده انفلاماتوري، ده مش ميوسينوزس خالص، ودوت ان ده انفانديبلو فوليكولايتس. متخيل الانفانديبلو فوليكولايتس هتعالج ازاي؟ مش هتتعالج بالتوبيكال ستيرويد، هتتعالج بالفيتامين اي. متخيل حاله تتعالج بفيتامين اي وبتبقى ريسيستنت تو ثيرابي. فبالتالي ده دريف اللي هو ديسيمينيت ريكارنت انفانديبلو فوليكولايتس، وله اسم تاني مش فاكر اسمه، رافت اند لوند ديسيز او حاجه زي كده الناس اللي اكتشفوه. وطبعا ده فوليكولر ديرماتوزيز، وعاده بروريتك، وفوليكولر بابولار ايربشن، بيجي في الاكستريميتيز وبيجي في الترانك. بيجي فين؟ في الناس اللي زينا سكين تايب 3 وسكين تايب 4. فدي طلعت حاله دريف، هو اسمه كده دريف. طيب نختبر نفسياتنا شويه. ايوه اميره، انا عرضتها قبل كده يا اميره، انا عارف، بس انت ما قلتيش يا اميره انا انفانديبلو فوليكولايتس. يعني انا عرضتها وانت ما قلتيهاش. انا عارضها هنا علشان احطها في الفوليكولر سبونجيوزس باترن اللي احنا عرضناه. كنت هقول والله ماشي. طب نختبر نفسنا. حد وصف الاول الباثولوجي توصيف، بعدين تشخيص زي الكلينيكال. وصف انت شايف ايه وشخص لي حالتك ايه في السلايد ده. طب هل اساعدك كلينيكال؟ لا مش هساعدك كلينيكال لان احنا في باثولوجي. انت قول وبس، انت لما تقول كده مظبوط هتقول لي ده ممكن يبقى ايه. فحد يقول. سبونجيوزس، بس يا ريت يا نجيب من فوق لتحت يا من تحت لفوق، يعني خليك منظم. في حد بيقول لي باراكيراتوزس، الدكتوره دي ان، معرفش دي ان ده اختصار للدينا ولا ايه. طيب باراكيراتوزس كراست، لا دي مش كراست على فكره، دي باراكيراتوزس فعلا، دي ماوند اوف باراكيراتوزس لسه قايل عليها من شويه. وتلتد، معوجه او تحسها اون توب كده. وقلنا في سبونجيوزس واكانسوزس وسوبرفيشال بريفاسكولار انفلاماتوري انفلتريت. بس انا كده جمعت الداتا اللي انا بقوله ده. يمشي مع ايه؟ يمشي مع البتريازيس روزيه. طب اقدر احلف بالله؟ لا. البتريازيس روزيه ملهاش كونكلوز، ملهاش يعني حاجه اقدر احلف، بس الكلام ده بتاعها. واكيد بكوريليت مع الكلينيكال. وما تنساش التي بوت ساين اهو، ابريق الشاي، الماونت، التلتد ماونت اوف باراكيراتوزس المعوجه دي. خلاص اللي هي دي. طيب what do you think it's pityriasis rosea؟ وجبت لك الكلام اهو، tilting mount of parakeratosis اللي بيسموها التي بوت ساين ده، والسبونجيوزس، وسوبرفيشال بيري فاسكولار انفلاماتوري انفلتريت. سهله. طيب اختبار. بص بقى، شوف انا هنا جبت لك ايه. رجعت زي ما قلت لك في الاول، انا في باترن بوصفه اللي هو السبونجيوزس في الحاله دي، بلس توزيعه الانفلاماتوري انفلتريت فين. فتبدا تجمع ده الداتا دي مع الداتا دي، وتبدا تطلع لي توصيف، والتوصيف يعقب تشخيص. ما احنا قلنا ممكن تبقى بتريازيس روزيه، ممكن تبقى بتريازي فورم دراج ايربشن، ممكن على فكره تبقى كونتاكت ديرماتايتس، ما فيش ما يمنع عادي. تيست يور سيلف. اختبار التاني. حد يقول لي هو شايف ايه. اوصف بس، اوعى تشخص، اوصف بس. من فوق لتحت او من تحت لفوق زي ما تحب. باراكيراتوزس. وبرضه قلت لك
اوعى ماشي يا دينا، يا دينا احنا قلنا في حاجه كده شبه الباراكيراتوزس، عينيك لازم تتعود عليها. دي مش باراكيراتوز، هو شكلها دي كراست، دي كراست هي شبهها جدا، بس بنعرفها ازاي؟ الكراست بتلاقي هوموجينس ستراكشرلس ايزينوفيليك ماس، دي مش خلايا وطلع لها نيوكلياي. يبقى في كراست وفي اكنسوزس وفي سبونجيوزس وفي irregular اكنسوزس وفي سوبرفيشال فيري فاسكولار انفلتريت. صح؟ الكلام ده يمشي مع ايه؟ ده مقطع تاني. انت عارف ان انا المنظر ده قلقني، منظر اللي هو ايه؟ هقول لك. الحاله دي كانت ست عمرها 65 سنه وجت تهرش، وفي الترانك وفي الجلوتيال ريجون وكده. انا اشك في ايه ككلينيشن؟ ام اف. خد باثولوجي بالام اف. تصدق انا لما وقفت عند السلايد في الحته دي انا شخصيا وقفت كتير، قلت ده بص، ده في ليمفوسايت اهي وعامله الاينمنت وداخله على الابيديرمس. بس ما تنساش حقيقه مهمه، ان الليمفوسايتس رغم وجودها هنا اهو، الا ان في سبونجيوزس، يعني في اكزوسايتوزس اللي هو نادرا ما تلاقيه في الام اف. تلاقيه اكتر فين؟ في الاتوبي او في الدرماتيتس. وترجع مرجوعك ان انا عندي هنا كراست، لا يبقى دي ديرماتيتس. ديرماتيتس انا لما اجي اوصف بالباثولوجي مش هقول لك ده اتوبي، هقول لك ايه؟ انا عندي كراست وعندي اكانثوزس وسبونجيوزس والريجولار اكانثوزس وسوبرفيشال بريفاسكولار lymphocytic infiltrate, most commonly the subacute dermatitis for clinical correlation. ده انا هرد عليك كده. ماشي. تيست يور سيلف، اخر تيست بقى. اخر تيست على الباور دي، وانا قاصد اجيب الباور دي. انت حضرتك شايف ايه؟ اوصف ما ترى. اوصف ما ترى. سبونجوزس؟ يا لهوي اسود. ماشي في سبونجوزس بس مش قوي يعني على فكره. ماشي. انا بالباور دي مش شايفها قوي بس ماشي في سنه. باند لايك انفلتريت. ايوه. دايليتد بلاد فيزلز. في لايكينويد انفلتريت. في انترفيس. بص اللي بيقول انترفيس ده بيخم. ليه؟ هو شاف حاجه وانا شايف حاجه؟ ده انا عمال اقرب للشاشه هنط جوه الكمبيوتر. لا، احنا ده لايكينويد انفلتريت، ده اللي اقدر اشوفه. وشايف في ستراتم كورنيوم فيها ايه؟ هايبر كيراتوزس. ده اللي انا. بص اوعى تفترض اللي موجود، انت توصف. انت شايف الباثولوجي ما فيهوش تخيلات. او في هايبر كيراتوزس، وبعدين ستراتم جرانيولوزم دي مالها؟ ده هنا مش موجوده، وبعدين هنا على هيئه حرف في شيب موجوده، وبعدين نازله هنا على هيئه حرف في شيب موجوده، وبعدين باند لايك انفلتريت، وبعدين اللي عينه حلوه يقول لك ده في حاجات بني كده، ده ديت ميلانين انكونتيننس، يعني معناه في ميلانوفيجس. اهو ده بالهاي باور ميلانوفيجس. وبعدين ايه ده؟ ايه الاحمر ده؟ ايه دي؟ وايه ده؟ وايه ده؟ وايه ده؟ دي السيتويد بوديز. مظبوط. يبقى احنا او السيفات، يبقى احنا هنا قدام حاله ايه؟ حاله لايك. وانا جبته عشان الخبطك، لان موضوع اليوم سبونجيوزس، فانت يعني اوعى تفترض شيء انت مش شايفه بشكل جيد. لازم توصف اللي انت شايفه مظبوط، حتى لو مش شايف حاجه قول انا مش شايف حاجه. انا بشكركم شكرا جزيلا على الاستماع النهارده. دايما مش بكون احسن حاجه في المحاضرات بتاعه الويبينار الاسبوعي ده، لان دايما بتيجي بعد يوم عمل مرهق. نفسي اعمل الويبينار ده يوم الجمعه، بس يمكن ما ينفعش. ما ينفعش. فبيبقى الواحد اخر اليوم صوته رايح، حالته مزريه شويه.
مش محضرين الكلام قوي، ساعات بنحضر المحاضرات بشكل سريع. بصوا، رجاء اقروا، ويا ريت نفعل مجموعة عرض الحالات. هبتدي افعلها تاني على التليجرام، وهبدأ احط لهم حالات علشان يبتدوا يعرضوا. عايزين نستمع بقى الويبينارات اللي جاية لمجهود بعض الناس يعملوا لنا حالات، او يعرضوا لنا حالات ويراجعوا لنا الليترتشر في كل حالة علشان الجين بتاعنا يزيد. انا بشكركم شكرا جزيلا، ومعانا على جروب التليجرام احنا مع بعض. لو احتجتوا اي حاجة احنا يعني سواء كعرض حالات او كده انا معاكم. هحاول ارفع الحلقة دي على اليوتيوب ان شاء الله. انا كنت خرجت ودخلت بس يبقى الفيديو كامل، لو كده هرفعه. نشوفكم على خير وتصبحوا على الف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.